لقطه قبل اقل من دقيقه كره عرضيه وطلع حارس المرمى ومسك وصفره بركله حره مباشره على مهاجم. فين الحكم؟ الحكم هو جنب الكوره خارج منطقه الجزاء. كده بان الحكم على قوس منطقه الجزاء. الحارس مرمى طلع مسك الكوره وقعت من ايده. ماشي. وبعد كده هو راح لباسم. مفيش اي مخالفه على باسم. مفيش اي مخالفه. لا الكره وقعت من ايد حارس مرمى. هو راح لباسم. لو في مخالفه تبقى على حارس المرمى، لكن احنا بنقول كره لعبه رجاله، لعبه تلاحم. بعد سقوط الكره من ايده هو اللي راح لباسم. مفيش مخالفه لا عليه ولا على باسم. ادي الكره وقعت قبل اي تلامس، يعني الكره وقعت من ايد حارس المرمى قبل اي تلامس. مش شايف فيه مخالفه. باسم يلعب الكره، مفترض هدف لنادي الزمالك. ان ده الهدف للشوط الاول الثاني. الحكم بيشير باستمرار اللعب. اتباصت والحكم رفع ايده بتسلل. بص رفع ايد الحكم فين؟ فوق بتسلل. وبعدين المساعد هنا دي مش رأي تسلل. بينده بيقول له دي فاول. هل من حقه او من سلطاته او من صلاحياته ده؟ هبص يا كابتن، الحكم هنا بص له يلا. لا دي لعبه رجاله يا كابتن. انا في رايي الشخصي ما فيش فاول. تمام. الحكم هنا بص، هنا الحكم نفسه. بص يا كابتن خالد، اقف لي يا كابتن مصطفى هنا. الحكم هنا على بعد حوالي تقريبا اربع خمس خطوات. المساعد على بعد ما لا يقل بس عن 30 خطوه. زاويه رؤيه الحكم افضل. ارجع شويه يا كابتن مصطفى. ارجع شويه كمان. لا ارجع سنه في اللعب. ايوه. هنا زاويه الحكم افضل. زاويه الحكم. يلا هات وقت التلامس يا مصطفى. ايوه اقف هنا صعب جدا الحكم المساعد يشوف دي. انا في رايي شخص كده. انا كنت افضل الحكم المساعد ما يتدخلش في اللعبه دي. كنت افضل الحكم شايف الحدث قدام منه، بيبص للتسلل، مفيش تسلل فسمح في استمرار اللعب. هو مش مقتنع بالفاول. محمود عاشور مش مقتنع ان في فاول. مش مقتنع بالفاول. وبعدين لما لقى رايه المساعد صفر ورفع ايده، تصور ان في تسلل. هو تصور ان في تسلل. انا اختلف مش مع عاشور بقى، لان عاشور كان مدي هدف. يعني عاشور كان مدي هدف. انا شايف ان عاشور كان قريب على بعد يمكن 4-5 خطوات. المساعد على بعد لا يقل يمكن يعني يمكن كام؟ لا يجي 40 يارده. 40. وزاويه الرؤيه بتاعته صعبه شويه. يعني هدف تاني ملغي. في رايي شخص الهدف صحيح. مع بعض. ادي الكوره اهي. وبعدين عارف لو الكوره فضلت في ايده وبعدين اللاعب راح له واحتك بيه، بص الكوره هي نزلت اهي. الكوره نزلت من ايده. خلاص هو كده مش مسيطر على الكوره نهائيا. طالما الكوره في الارض يا كابتن اشرف يبقى من حق الكل يلعب. هو مش متحكم في الكوره خالص. من حق الحارس يلعب ومن حق اللاعب يلعب. بينه وبين اللاعب. هل ارتكب اللاعب خطأ؟ لا لم يرتكب اللاعب. يعني اذا هدف صحيح. لانه اللي تحرك ناحيه اللاعب هو حارس المرمى. هو اللي تحرك ناحيه اللاعب. وهنا باسم مرسي استفاد من خطأ عليه. لو فضلت الكرة في ايده ومسيطر عليها واصطدم باللاعب وفضلت الكرة في ايده، الحكم ما كانش هيصفر ولا يحتسب. يعني دي تحتسب ايه؟ الكرة دي هدف صحيح 100%. احنا بنشوفها حالا دلوقتي، هي فيها فاول ولا ما فيهاش فاول؟ خلينا نشوفها. ما احنا عايزين نشوف بقى فين الفاول. عايزين نعرف فين الفاول. يا ريت تعيد لنا اكتر من لقطه يا نصر والنبي صلى الله عليه وسلم. دي الكاميرا اللي ورا الجول. انا شايف ده اشتراك بين اثنين لاعبين يا جماعه. انا يعني لو ما احتسبتش هو كمل. هو محمود كمل. هو محمود مش مقتنع ان في فاول. هو الراجل الحكم مش مقتنع ان في فاول وما حسبش فاول. بس كان. طب راي حضرتك في البص هو حسب اوفسايد الحكم يا استاذ حسن جمال. بص حاجه بس على انت من وجهه نظر حضرتك. ما فيش حاجه. لا مفيش فاول. مفيش فاول. ومحمود مقتنع بكده على فكره. ومحمود لما لقى الرايه هو اعتقد ان في تسلل فصفر ورفع ايده على انه في تسلل. لما هو قال له لا دي مش تسلل دي فاول، كان يجب عليه يقول له لا انت غلط والكره ايوه هو اللي يقرر. يعني في وجهه نظر كابتننا الكبير كابتن جمال غندور هدفين صحيحين لنادي الزمالك. صحيحين تم الغائهم في هذا. طيب